بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله تعالى على النبي الكريم. نحن في هذا الباب الأخير نلاحظ الجوانب التي يجب التضلع فيها والاهتمام بها للأمة الإسلامية للعودة إلى قيادة البشرية وإسعاد الإنسانية كلها. رأينا الأوضاع الراهنة والأحوال الموجودة للبشرية جمعاء في الدنيا المعاصرة تأثرا بالحضارة الغربية المريضة الموبوءة المنكوبة، ورأينا شقاء البشرية تحت ظلها، وبذلك فهمنا أن الأمة التي تستطيع أن تتسلم زمام قيادة البشرية حتى تسعدها واجب خلقي وإنساني، وهذا الواجب يناط بالأمة الإسلامية. وهذه المهمة إذا نيطت بالأمة الإسلامية فتكون على أساس الإسلام، رسالة الإسلام التي يحملها هذه الأمة المسلمة، وبدونها لا مكان للأمة، لا للعرب ولا للعجم، لا لمسلم الشرق ولا لمسلم الغرب، لا لأهل العالم الإسلامي ولا لأهل العالم العربي. فإذا كان الكلام عن الأمة الإسلامية لنهضتها ولإيجاد المسؤولية ولإيجاد الإحساس بالمسؤولية فيها، فأشار المصنف في الكلام أو إبان الكلام عن العالم الإسلامي عن النقاط الثلاثة، وهي الاستعداد الروحي والاستعداد الصناعي والتجاري ثم التنظيم العلمي الجديد. ونفس الأمور والنقاط مطلوبة للعالم العربي لزعامتها وللعودة إلى قيادة البشرية، لكن زيادة على ذلك الأمل كبير من الأمة العربية، فالجوانب التي لا بد من ملاحظتها والنظر إليها والاهتمام بها وإحيائها وإيجادها أو حلها زيادة على السابق للأمة العربية وللعالم العربي، يصرف المصنف الكلام إلى هذه الجهات الجديدة. فتكلم عن بعض الجوانب التي أشرنا إليها ولخصناها في الدرس الماضي حتى نكمل الباقي في درسنا اليوم. وكان من ضمنها الشعور والإحساس بأن روح العالم العربي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الشعور أو هذا الاعتقاد الجازم بأن بقاء العالم العربي بروحه وأصله وفضله وعظمته لا يمكن إلا بمحمد العربي صلى الله عليه وسلم. وكذلك الشعور بأن الإيمان هو قوة العالم العربي، منبع قوة العالم العربي الإيمان الجازم، الإيمان الصحيح، الاعتقاد القوي بالله سبحانه وتعالى وبدينه وبشريعة محمد العربي صلى الله عليه وسلم. وكذلك يجب تضحية الشباب لإعادة سعادة البشرية إلى البشرية كلها، فالتضحية قنطرة سعادة البشرية، وهذا هو المثل الذي جربناه في القرن السادس المسيحي. لا بد من إعادة هذه التجربة من شباب العرب الأمة الإسلامية من جديد. زيادة على ذلك أشار المصنف إلى نقطة مهمة، وهي التخلص من الأثرة ومحاربة التبذير والفرق الموجود بين الغني والفقير.
وإقامة نظام السياسة والحكومة والاجتماعي والمدنية على الإيثار لا على الأثرة. والآن ما بقي من هذه الجوانب المهمة للأمة العربية ولإيجاد الفكرة الصحيحة في الأمة العربية، يأتي المصنف إلى نقطة مهمة بل أساسية جدا، وهي إيجاد الوعي في الأمة، ونحن نتكلم حولها وما بقي في درسنا اليوم إن شاء الله. إيجاد الوعي في الأمة. أنتم تعلمون أن بقاء الإنسان على سلامته وعلى حسه وعلى فاعليته ونشاطه وجاذبيته أو ما يمكن من الإنسان الصحيح السليم أن يقدم، إنما هو على طريق الوعي الرشيد، الوعي الصحيح، الوعي السليم بما يجري حوله وبما يقع وبما يتوقع ويترقب في المستقبل. الوعي والإحساس والشعور بالواقع والنظر إلى الحل في المستقبل، هذا هو أمر لا بد منه للأمة الناهضة وللأمة المترقية. وأنا أقول صراحة إن الأمة الإسلامية تسقط في غيبوبة اليوم، تسقط في غيبوبة وتفقد الوعي والإحساس والشعور بما يجري حولها من المكر والخديعة ضدها من قبل الأمم الكبرى والطاقات الكبرى في الدنيا. فالقضية، كل القضية أو قضية القضايا، مصيبة المصائب، مشكلة المشاكل للأمة الإسلامية عامة وللأمة العربية خاصة فقدان الوعي الصحيح بما يجري حوله وبما يفعل الغير وبما يجب عليه أن يفعل. هذا هو الوعي بالواقع، الوعي بالمستقبل، الوعي بالعدو، الوعي بالصديق، الوعي بالنشاطات الممكنة والإمكانات اللازمة عليه للترقي وللتقدم والازدهار. هذا هو الوعي للأمة، هذا هو الوعي للقوم. إذا وجد في القوم يحيا ويترقى، وإذا فقد يتخلف بل يندثر ويمحي من مسرح التاريخ. فالأمة اليوم لا تدري أين صديقها وأين عدوها، لا تدري من يأتي في ثياب العدو ومن يأتي في ثياب الصديق، وماذا يكون وراء هذه الثياب. الأمة لا تستطيع أن تفهم وتعقل الصحيح من غير الصحيح، السقيم من السمين، الغث من السمين. الأمة لا تستطيع اليوم أن تأمن من سخط الأمم ومحاسبة الأمم، لأنها لا تعرف كيف تحيا، كيف تتقدم، كيف تعاشر، كيف تتعامل. هذه المشكلة الكبيرة. يقول المصنف: إذا لم نقل أن الأمة أصبحت فقيدة الوعي، ولكننا نقول إن الأمة ضعيفة الوعي بكل ثقة، ولكني أتحرج أن أقول إن الأمة فقيدة الوعي مخافة الشعور بالنقمة والشعور بالقنوط من المصنف. لكن الحقيقة أن الأمة تفقد الوعي ولا تفهم بالتجارب للحياة ما هي الأمور التي لا بد من القيام بها والأمور التي يجب الاجتناب منها، من يجعلها صديقا ومن يجعلها عدوا من الأمم والدول. ونتيجة لذلك، نتيجة لهذا الضعف في الوعي، لقد تسلط على الأمة القادة والزعماء السيئون الذين لا يدرون مهمة الإسلام ولا يعملون لخدمة ثقافة الأمة الإسلامية الصحيحة. والمشكلة
أن الضعف في الوعي في الأمة ضعف في الوعي الديني والاجتماعي، ولكن أضعف ضعف وأضعف وعي في الأمة إنما هو في الوعي السياسي. افهموا هذه النكتة للأمة العربية خاصة. الأمة الشرقية، الأمة الآسيوية، الدول الإسلامية الشرقية الآسيوية غير العربية العجمية، إنها يعني قد تعرف الطرق السياسية، وعندها بعض الشعور للألعاب السياسية، ولكن الأمة العربية والدول العربية اليوم تفقد الوعي السياسي. من جاء وتجبر واضطهد وظلم وتسلط وقضي على الشعب العربي فإنهم يرضون به ويستسلمون له. ليس عندهم ثورة سياسية، ولا يحملون عندهم ما يضادون به الجبابرة والظلمة المضطهدين الغاشمين. هذه مشكلة الوعي السياسي في الأمة العربية. مع ذلك الوعي الديني والاجتماعي أيضا ضعيف. فالواجب الأوجب أو أوجب الواجبات على المربين والدعاة والمصلحين الخالصين للأمة العربية ماذا يفعلوا؟ ما هو أوجب الواجبات على الدعاة والمربين المصلحين في حقل الدعوة وتربية الشباب والجيل الحديث في الأمة العربية؟ إنما هو إيجاد الوعي في طبقات الأمة، في دهماء الأمة، إيجاد الوعي الديني والاجتماعي والنفسي، ومع ذلك إيجاد الوعي السياسي. ماذا ينسج حول الأمة من المكر والخديعة من قبل الطاقات والقوات الكبرى العالمية؟ وماذا يفعل القادة مع الشعب في هذه الدول العربية؟ لابد من الوعي الصحيح به، ومع ذلك يجب أن يوجد الوعي الدقيق لما يفعل الأمة والشعب لمستقبلها. هذا أيضا واجب. ونتيجة لهذا الضعف، افهموا جيدا، نتيجة لهذا الضعف في السياسة وفي الدين وفي الاجتماع والمدنية، ماذا يحدث؟ يصبح القوم وتصبح الأمة الإسلامية في الدول العربية خاصة عرضة للهلاك، عرضة للتهريج، عرضة للسخرية، عرضة للمشي والمسير وراء كل من هب ودب، ويكون كريشة في فلاة تلعب بها الرياح، تهب بها الرياح إلى اليمين واليسار، إلى الشمال والجنوب، إلى الأمام والوراء، ولا تستقر في مكان، لا يكون لها وجود واستقرار. فيجب إيجاد الوعي الصحيح الدقيق العميق الخبير بالواقع، بالحاضر، بالمستقبل، وبالعدو والصديق للأمة صحيحا. النقطة ما بعد هذا استقلال البلاد العربية في تجارتها وماليتها، وهذه أيضا نقطة مهمة، وقد ذكرنا بعض الكلام حولها في الفصل الأول لما كان المصنف يتكلم عن الاستعداد الصناعي والتجاري. ولكن الكلام هنا تحديدا عن العالم العربي بأن الخزائن والثروات الهائلة موجودة عند الدول العربية. الذهب الأسود، آبار البترول، الموقع الجغرافي الحساس الدقيق، الأسواق للبضائع التجارية الكبرى، الاجتماع للأمة من جوانب الأرض كلها. هذه هي الأسباب التي تدعو الأمة العربية بأن تجعلها مستقلة كل الاستقلال في ماليتها، في تجارتها، في إنتاجاتها، في صناعتها، وفي كل ما يحتاج إليها المسلمون في هذه الدول. ولكن المشكلة أو المصيبة، أو أقول إن الصورة السيئة، الصورة المبكية، أن الأمة العربية
مع ثروتها الهائلة ومع خزائنها الكبرى تصير كلا وعالة على الغرب، على أسواق الغرب، على منتجات الغرب، على مصانع الغرب. المستوردات في هذه الدول العربية أكثر من الصادرات، بل الأسواق العربية كلها زاخرة بالصنائع الغربية والصنائع لغير الدول العربية. فإذا لم يكن استقلال في جميع شؤون الحياة من باب المالية والتجارة، كيف تستطيع الأمة العربية أن تقاوم الأمم الغربية وتحاربها وتصارعها بكل إمكانياتها؟ إذا كانت الدول العربية مدينة للغرب في المال وفي اللباس وفي البضائع وفي الإنتاجات كلها، كيف تصبح الأمة العربية أن ترى إلى الأمم الغربية بنظر سواء أو تقاومها مقاومة صحيحة معتدلة قوية؟ فيقول المصنف تعبيرا بليغا يبين الحقيقة كل الحقيقة: لا يجد قلما العالم العربي، لا يجد قلما يوقع به على ميثاق مع الغرب إلا القلم الذي صنع في الغرب. القلم الذي يوقع به العرب مع الدول الغربية، هذا القلم أيضا من مصنوعات الغرب. فأين الاستقلال؟ أين الاستقلال في التجارة والمالية حتى يمكن الجلوس على كرسي سواء مع الغرب؟ ويجب إذن على الدول العربية تنظيم التجارة والمالية، وذلك بإنشاء المصانع العربية الأصلية المستقلة، لا تكون عالة على الدول الغربية. المشكلة أن الإنتاجات الموجودة العربية إنما هي عالة على الغرب أو على الآلات الغربية، على الوسائل الغربية، وبدون ذلك لا يمكن إقامة المصانع العربية في الدول العربية نفسها. فالمشكلة هذا، ويجب أن تكون حركة التوريد والتصدير قوية، والصناعة الوطنية الأصلية بدل الصناعة الغربية والصناعة للدول الأجنبية. وهذه الدول الأجنبية تأتي بمنظماتها وبمصانعها في هذه الدول العربية وتعطي لها كل حاجاتها، والأمة العربية تصبح عالة عليها. وكما يجب تدريب الجيوش العربية من قبل الأمة العربية، في هذا الأمر أيضا نرى الحاجة للأمة العربية إلى الغرب بكثير. فالتدريبات العسكرية والرياضة الحربية في الدول العربية يعني منوطة ومربوطة بالتدريبات الغربية. حتى الإسرائيلية أكبر الأعداء للأمة العربية، أكبر الأعداء للأمة العربية إسرائيل، دولة إسرائيل، اليهود في إسرائيل. لكن الدول العربية حتى السعودية التي فيها مركز الإسلام مكة والمدينة تصبح عالة على إسرائيل في تدريبات للجيش، في تدريبات عسكرية لجيشها، وتستورد القوة العسكرية والأسلحة من إسرائيل ومن أمريكا ومن الدول الأوروبية. لا يكون لها استقلال في هذه الأمور، وذلك أمر يتندى له جبين المسلم حياء. رجاء العالم الإسلامي في العالم العربي، العالم الإسلامي كله يرجو من العالم العربي بأن يتقدم. نحن نرجو من العالم الإسلامي بالجملة، لكن العالم الإسلامي ينظر إلى العالم العربي نظر احترام وتقديس.
ويرى العالم العربي قادة له أو قيادة للعالم الإسلامي كله، لأنه مركز الإسلام ومهبط الوحي، منبث ومبعث الوحي ورسالة الإسلام. ولا يمكن للعالم العربي أن ينتصر على الأعداء ويصبح قائدا للعالم الإسلامي كله إلا إذا عاد إلى رسالة الإسلام وعاد إلى الإيمان الصحيح الجازم حتى يأتي نصر من الله للمسلمين. إلى قمة القيادة العالمية. العنوان الأخير لهذا الفصل ولهذا الكلام للمصنف عنوان طريف وعنوان جميل، والكلام فيه خلاصة كل الموضوع. إلى قمة القيادة العالمية. يجب للعالم العربي أن يتقدم ويسير إلى قيادة العالم البشري كله، وذلك نقول لأننا جربناه جربنا هذه التجربة للأمة العربية في القرون الماضية، مبدأ ببعثة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا التطور الذي أحدثه رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، هذا الانقلاب الذي جاء به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، تلك الثورة التي أثارها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم للأمة العربية حتى جعلت الكتلة البشرية المتزنة بعد أن كانت متفككة العرى متشتتة المناحي، وكانت متحاربة متصارعة متضاربة متشاجرة متشاحنة متباغضة متحاسدة، يعني لا تجد الأمة في الدول العربية موحدة الصف في قبيلة واحدة في أرض واحدة. فبفضل الإسلام وبفضل بعثة محمد صلى الله عليه وسلم ورسالة الإسلام، الله سبحانه وتعالى ألف بين قلوب المسلمين جميعا، وأصبحت الأمة جماعة واحدة وقوة عالمية كبرى، وذلك بفضل هذه النظرية التي أبداها سيدنا ربعي بن عامر رضي الله عنه أمام رستم والإمبراطورية الفارسية. الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. فالأمة العربية افهم كيف كانت في ضيق، كيف كانت في أضيق الضيق، وهل يكون أضيق الضيق من الحياة القبلية والجنسية المتحاربة؟ وهل هناك أوسع من الحياة الإسلامية الإنسانية للآفاق؟ الإسلام هو الذي أخرج الأمة العربية من التناحر والتشاجر والتخالف والتصارع إلى الوحدة والتأليف، وإلى الألفة والمودة والسلام والوئام، حتى أصبحت الأمة العربية نموذجا أروع ومثالا أسمى للاجتماع الإنساني وللمدنية الإنسانية السامية الجميلة الرائعة. والأمة العربية خرجت من ضيق جزيرة العرب إلى العالم الإنساني الجديد كله، وأصبحت أمة يعتمد عليها في كل صغير وكبير من قبل الدول الكبرى. فهذه الكتلة التي اتزنت بتربية محمد صلى الله عليه وسلم أصبحت مرجعا للعالم الإنساني كله، بل بدأت ترى إلى الدنيا كلها مثل الطائر الذي ومثل المحلق الذي ينظر إلى الأرض من السماء، كذلك أصبحت الدنيا صغيرة ضيقة عند المسلم بفضل نور الإسلام وبفضل نفسية المسلم وفكرة الإسلام الشاملة الجامعة الواسعة. فقام العالم الكبير الواسع على عقيدة واحدة وإيمان صحيح تنصهر فيه الثقافات والحضارات كلها، وأصبحت ثقافة واحدة
للأمة الإسلامية كلها، العربية وغير العربية، هي ثقافة إسلامية موحدة توحد صفوف الأمة من الشرق إلى الغرب، من العرب إلى العجم. وهذه الأمة العربية بفضل رسالة الإسلام وبفضل تعاليم النبي صلى الله عليه وسلم أصبحت جديرة لقيادة العالم البشري كله، وكانت قيادة هذه الأمة أشرف قيادة وأقواها ما جربها التاريخ الإنساني في تاريخ القيادة والزعامة. ولغة العرب، اللغة العربية أصبحت لغة العلم والتأليف والصناعة والتمدن والحضارة والثقافة، والناس ينظرون إلى هذه اللغة نظر احترام، نظر تقديس، نظر تبرك، ونظر تعليم وتعلم وتثقف. فهذه اللغة أيضا صارت مرجعا للإنسانية كلها، ليست للأمم العربية فقط، بل للدول غير العربية، للدول الآسيوية، للدول الغربية، للدول الشرقية. كل العالم أصبحت متأثرة باللغة العربية. كما أن حضارة العرب، الحضارة العربية أيضا أصبحت حضارة مثالية للإنسانية كلها، يتمجد بها الناس ويفتخرون عليها، ويسمون ما سواها الجاهلية والعجمية. وهذه القيادة الإسلامية بقيت على قوتها وشوكتها وأصالتها وتأثيرها في العالم الإنساني، والناس لا يتفكرون عن الثورة ضدها أو البغي عليها، لأنهم يجدون الراحة والدعة والسلام والوئام والمودة والتألف بين الطبقات المختلفة تحت ظل هذه الثقافة الإسلامية، لأن الصلة للحاكم مع المحكوم والقائد مع المقيد والسيد مع المسود صلة المتدين بالمتدين، صلة المؤمن بالمؤمن. هذه الصلة التي أوجدها الإسلام أصبحت جامعة لرابطة المسلمين جميعا في مشارق الأرض ومغاربها، فلا حاجة إلى الثورة ولا محل للتذمر ولا ضرورة إلى نكران الجميل، بل اعترفوا، الدنيا كلها اعترفت بفضل هذه الرسالة التي انطلقت من الجزيرة العربية. هذه القيادة وهذه الثقافة التي بناها رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، والتي أعلن عنها سورة الإسراء، والتي بينها القرآن الكريم في كل مكان، وهذه القيادة التي دعت إليها رسالة الإسلام ونادت بها الثقافة الإسلامية والرسالة الإسلامية، الأمة العربية كلها فيها عوض عن كل قيادة مع زيادة، وليس في غيرها عوض عنها كفاية. والطريق إلى هذه القيادة من جديد، هذه القيادة التي لم تكن خيرا للأمة العربية ولجزيرة العرب فحسب، بل إنها كانت خيرا وسعادة للبشرية كلها، حيث كانت الدنيا كلها تحت ظلها في أمن وسلام وفي خير وهناء ورخاء وسعادة. إن الطريق إلى هذه القيادة من جديد، أو السبيل لتجديد هذه القيادة للأمة العربية، إنما هو الإخلاص للدعوة الإسلامية واحتضانها وتبنيها والتفاني في سبيلها، وتفضيل منهج الحياة الإسلامي على جميع مناهج الحياة. هذا ما يقول المصنف في تعبير موجز بليغ جدا: إن الطريق إلى القيادة العالمية الإسلامية من جديد الإخلاص للدعوة الإسلامية واحتضانها وتبنيها والتفاني في سبيلها،
وتفضيل منهج الحياة الإسلامي على جميع مناهج الحياة. وبهذا الطريق سوف نرى كيف تخضع الأمم كلها وكيف تخنع رقاب الأقوام كلها للمسلمين وللأمة العربية إذا جاء المسلمون بروح جديدة وبرسالة جديدة وبدين متجدد، دين إسلامي، إلى العالم البشري كله بنفس المنطلق الذي انطلق منه الإسلام في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. سوف تعود العالم الإسلامي تحت ظل الإسلام والعرب خاصة بفضل تأثير هذه الرسالة التي يحملونها عندهم. ثم يخاطب المصنف في الأخير خطابا مؤثرا بليغا: إلى متى أيها العرب تصرفون قواكم الجبابرة التي فتحتم بها العالم القديم في ميادين ضيقة محدودة؟ عندكم قوة كبيرة، عندكم طاقات وثروة، وعندكم مواهب جليلة جدا تغير الدنيا كلها. إلى متى تبذلونها لخدمة الغير، لخدمة الأجانب؟ إلى متى تقدمون ما عندكم من الغالي والنفيس للغير وتنسون أنفسكم؟ خذوا هذا العالم الإنساني، العالم الإنساني كله أمامكم وتحت أيديكم، العالم الفسيح الذي اختاركم الله لقيادته واجتباكم لهدايته. أنتم المصطفون، أنتم المجتبون، أنتم المختارون من الله سبحانه وتعالى لقيادة العالم الإنساني الفسيح كله. إلى متى تصرفون كل طاقاتكم لغيركم وللأجانب؟ متى تعودون إلى رسالتكم؟ متى تعودون إلى فكرة الإسلام؟ متى تعودون إلى استخدام قواكم الصحيحة في مواقع صحيحة واستعمالات رشيدة؟ إلى متى أنتم تضيعون أنفسكم في هذه الترهات وفي هذه الخزعبلات وفي أيدي الأعداء، وأنتم تصبحون دما في أيدي الأعداء الألداء؟ أخرجوا أنفسكم من هذا الحضيض، أخرجوا أنفسكم من هذا الذل والهوان، أخرجوا أنفسكم من هذه المهانة والعار، وجددوا ذكريات سلفكم بالعودة إلى ما كان عليه السلف الصالح لكم. إنما هو رسالة الإسلام والإخلاص لهذه الرسالة والتفاني في سبيل تبليغ هذه الرسالة والدعوة الإسلامية والاستقلال التام في السياسة، في المالية، في الاجتماع، في المدنية، في الثقافة، والعودة إلى رسالة بعثة محمد صلى الله عليه وسلم والتفاني في هذا السبيل بكل قوة وبكل جد ونشاط وجدية. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين، سموا أنفسكم مسلمين لا غير، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس، فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. هذا هو الحل الوحيد لكل قضايا المسلمين وقضايا العالم العربي والإسلامي، بل لقضايا وأزمات العالم البشري كله، ألا وهو عودة المسلمين إلى رسالة الإسلام والدعوة الإسلامية الصحيحة بكل إخلاص وجهاد وجد ونشاط. وذلك هو الطريق لمجد البشرية، لمجد المسلمين ولسعادة البشرية كلها من جديد. وهذا هو الحل الوحيد الأوحد لكل البشرية ولكل الإنسانية. فانتهينا بفضل من الله وكرم من الله وتوفيق من الله إلى ختم هذا الكتاب
وإلى نهاية هذا الكتاب، حيث درسنا الجوانب الكثيرة للحياة الإسلامية ولتاريخ المسلمين وتاريخ غير المسلمين ووقائع الحاضر وضرورة الإنسانية إلى الحلول الرشيدة للأزمات البشرية الكبرى، وما ذلك إلا في الإسلام الصحيح، وذلك لا يتم إلا بطريق التمثيل الصحيح، والتمثيل لا يتحقق إلا من قبل المسلمين المؤمنين بهذه الرسالة في العالم الإسلامي وفي العالم العربي. الله يحقق هذه النتيجة التي كنا نتوخاها بهذا الكتاب من إعادة مجد الإسلام والمسلمين بالعودة إلى رسالة الإسلام وتبنيها من قبل القادة والشعب في العالم الإسلامي وفي العالم العربي، وما توفيقي إلا بالله، وما ذلك على الله بعزيز. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.